اللهم صل على محمد وعلى آل محمد آل محمد كمال محمد جمال محمد جلال محمد أنوار محمد إظهار محمد إقبال محمد أقوال محمد أفعال محمد آمال محمد أصحاب محمد أصحاب محمد أزواج محمد وبنات محمد حسنات محمد بركات محمد ثمرات محمد اللهم صل على اللهم صل على عينين محمد اللهم صل على عينين محمد رجلين محمد منكبين محمد فخذين محمد أذنين محمد شفتين محمد يدين محمد نعلين محمد تحتين محمد فوقين محمد شركين محمد